قد شعرة الراس. على الموقفين ما يسيبوهمش، كيما قالوا عليهم حد حاروا استحايلوا حاروا حاروا حاروا. قاعدين في وسط المطار، لا في الانتظار، في قاعة الانتظار قاعدين يوم 8. كان ثم رجال خلاص. 8 في قاعة الانتظار. اي وكان كان الزين حي راه مشى، ما عمل لهم حل. ما ريناش منه كاين بالحق. ما علينا شيء. حجاج بطيجه جمعه. لا اله الا الله. رغم اللي انا اللي مشكلة دخلت فيها السياسة فزت، هما السعوديين دخلوا السياسه، خاطر بالحق معناتها ظهروا بالكشف يعملوا بالسياسه، ولاو يعملوا بالسياسة في الحج. يا ودي. على خاطر توانسة مرفوضين، راهو توانسة مرفوضين في السعوديين برجولية. والله. معناتها لا رئاسة ولا حكومه، زوز اطراف رافضينهم. انا نجارانتي لك وانا نقولها، رغم اللي انا الزين معناتها نكفر من ريحته معناتها، فهمت؟ ولا انا نقول العملية هذه، الحجاج هذوما لو كانت تدخل طرف من الزين راهي مش تتحلت. انا نقولها لو كانت تدخل بيجي قايد السبسي والله ممكن تعديها. الزين ما هوش يسارق، الحكومة دي السرية. ولا يراها فيها قنبلة. وعليك السلام يا تونس، مشيت تونس، مشات في الجريد تونس، تبكي عليها بدموع الدم تونس، شدتها رجال اللي ما استاهلش. تجارة، ما عادش فيش تجارة. كان باش يدخلوا الارهاب راهم دخلوه. راهو غلب يا بطلنا، راهو غلب يا حكومتنا، راهي مشات تونس، راهي مشات تونس، مشات. تمنعني انت باش تمشي الحج. والله راهي حرتوا في 45، في 54 تذكرة، ما تهزوناش الكبار، ما تهزوناش الصغار، هزونا الكبار، هزونا الكبار. وحدة كي ناس، انا امي بيت الدم، شو نروح بها؟ كيفاش نروح بها؟ نروح بها في صندوق؟ مش normal، مش normal. وعليك السلام يا تونس، مشيت تونس، مشيت، مشيت تونس يا وطنية الحق، مشيت، مشيت، نحات العباد من قلوبها الرحمة، نحات العباد. كان جيت انا عندي عضو في المجلس التأسيسي راني خذيت تذكرة كيس حبيب اللوز في المجلس التأسيسي، راني خذيت تذكرة مجاملة لأمي باش مشيت. انا خسارة ما جيتش، انتخبت عباد اللي هما ما يستاهلوش. انا قاعدين لهنا باش نزيدو نربوا جيراني زاد هكا، نزيدو نفرشوا جيراني باش نمدوا ساقينا ونقعدوا. حبوا يشوفوا لنا حل، مشينا، ما حبيناش، انا قاعدين لهنا تو نجيبوا علاش عندنا لهنا. ظروفنا بخير وخمير اللي عندنا من ايام على حديد مع الزين والبرد ياكل فينا كيما الجيران واحد، واحنا قاعدين انا ملوحين. احكي له على كيفاش زادوك ال climatiseur ات. زادونا بال climatiseur باش يجمدونا. على بيت ربي، ماناش على حاجة اخرى، لا كنا عارفين لا. لا.